خاوة، هذا وين بدا يطيح الليل، 7:30 بدا يطيح الليل وبدا ال mouvement هنا. على بالكم في مراكش ال mouvement كاين beaucoup plus في الليل. وعلاش؟ لانه في الصباح سخون شويه الحال. شوفوا معايا الغاشي كي طاح الليل. كي تجي تدور هنايا تلقى جماعات، كل جماعه دارين على حاجه، لازمك تقرب باش تشوف واش يديروا. هاي شوفوا هذا واش يديروا. زيد هاد المرأة تبيع، ربي يعاونها. وهادو واش يديروا؟ مازال ما بداوش. هادو ثاني سهرة شعبي ولا هادو يديروا الحنة للنساء في اليدين. هذا يبيع تاي. شتو الشعبي naviguer، كل واحد واش يدير. هاي سهرة واحدة أخرى، تجي تريح تحضر وبعد تبدلهم شوية صرف، تمد لهم شحال حبيت. واش remarquيت c'est que الناس هنا النساء تاني يخدموا هنايا بزاف، ينافيكيو. ها دايره طابله تبيع. هذه سهره واحده اخرى مازال ما بداوش، دوكا اللي طاح الليل دوك يبداو. هاي سهره واحده اخرى. والناس يجوا يتفرجوا، تفرج شويه هنا شويه لهيك، اذا عندك شويه صرف مدلهم. هادو جماعه الفاي لي كوبرا، تروح تصور ثاني تمدوا دراهم. وداير طابله. قلت لكم السوق هذا، الساحه هذه animation كبيره في الليل. صار لازم تعرفوا باللي الناس هنا يحوسوا غير على الدراهم من الاخر. واحد يعيط لك من كي يشوفوك touriste، واحد يعيط لك من، واحد يقول لك روح تصور معايا، واحد يقول لك روح شري عليا، يهبلوك. donc دير روحك ما سمعت لهمش و démarrer من الاخر. هاي المراه هذه تبيع في الكاطو. هذه سهره واحده اخرى راهم يوجدوا فيها. ومنا جماعة الماكلة، ماكلة يبيعوا les jus وكاع، هام يبيعوا في الماكلة هذه. هنا ثاني كيف كيف جوز منا يهبلوك، يهبلوك، كل واحد يقول لك روح تاكل عندنا. ها بوزلوف، بوزلوف يبيعوا كلش. هذا يبيع الكاطو. بوزلوف اليوم واقيلا نريح ناكل هنايا وخلاص. يبيعوا كلش هنا. هادو يبيعوا في الحلزون، les escargots، حلزون. زاهية زاهية في ساحة جامع الفنا في الليل. هادو كاع يبيعوا الماكلة كيما راكم تشوفوا، كل واحد وش يبيع. صباح. شكرا بارك الله فيك. قل عليا كاع. نعاود نولي لك. Oui قلت لكم هنايا وين الدور، اروح تاكل عندي، اروح تشري عليا، اروح تصور معايا. هذه هي، هذا هو رزقهم كما يقولوا. كاين بزاف البوزلوف. بوزلوف وشوا. هادي ساحة جامع الفنا على العام هكذا في الليل، صيف شتاء ربيع خريف وقت ما تحب، toujours هكذا. هام les touristes ياكلوها. زاهية تجي هنا في الليل تتعشى، تسهر شوية، تسمع موسيقى، تشوف les spectacles، ديروا بزاف عفايس. هاو spectacle هذا.